السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة ديوان الحماسة من فصل الجامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. فيا أيها الطلبة الأعزاء، اجلسوا في هذه الحصة من عينها بكل ما لكم من الوعي والإصغاء، وتخضعوا للمحاضرة بمعاني النظر وحسن الصفاء، واجتهدوا في الحصول على العلم، فبذلك يزدهر مستقبل الحياة، وترافد لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم، وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال آخر: وإنا لتصبح أسيافنا إذا ما اصطبحن بيوم سفوك، منابرهن بطون الأكف وأغمادهن رؤوس الملوك، إلى آخر العبارة. وقال آخر، هذا الشاعر هو يبين في هذه الأبيات ما له وما لقبيلته من الشجاعة والبسالة، وما لسيوفه من الإتقان والإحكام، حيث حينما هم يضربون رؤوس الأعداء فهي لا تخطئ عن الرمي وعن الضربة، بل هي تكون داخلة في رؤوسهم. يقول: وإنا لتصبح أسيافنا. تصبح، أصبح يصبح معناه بمعنى صار، أي إن أسيافنا تصير حينما هي يشربن الصبوح. اصطبح يصطبح استباح، معناه شرب الصبوح. الصبوح هو الخمر، هو شرب الخمر في الصباح. بيوم ذات يوم. سفوك هو صفة هو خبر لقوله تصبح. تصبح أسيافنا سفوك. سفوك هي مبالغة في السفك، من سفك يسفك سفكا، سفك الدماء أي صبه. فالمعنى: وإنا لتصبح أسيافنا، تصير أسيافنا سفوك حينما هي يشربن ذات يوم في الصباح الخمرة. وأنتم تعلمون أن السيوف لا تشرب الصبوح، ولكن المراد ها هنا هو كناية عن سفك الدم، أي حينما هي تسفك دما في ذات يوم صباحا صباحا، فهي لا تزال تسفك الدماء طول ذلك النهار. هذا هو المعنى. منابرهن بطون الأكف وأغمادهن رؤوس الملوك، هي تصير والحال أن منابرهن ومقابضهن بطون الأكف، أي هي تكون في الأكف. الأكف جمع الكف. وأغمادهن رؤوس الملوك، أي تكون رؤوس الملوك أغمادا لتلك السيوف، أي هي تكون داخلة في رؤوس الملوك، فرؤوس الملوك تكون أغمادا لهذه السيوف. فهمتم؟ يقال بالأردية. اور بے شک ہماری تلواریں جس دن جام صبح سے آشنا ہو جاتی ہیں، جام صبح نوش کر لیتی ہیں، اس دن ہماری تلواریں نہایت ہی صفاک اور خون ریز ہو جاتی ہیں۔ صبح ان کی صبح ہی خون ریزی پر ہوتی ہے، تو پورے دن خون ریزی کرتی رہتی ہیں۔ منابرہن بطون الکف، ان کے دستے
ہتھیلیوں کے اندرونی حصے ہوتے ہیں، یعنی ان کے دستے ہتھیلیوں میں ہوتے ہیں، اور ان کے جو دھاریں ہوتی ہیں نا، ان کے لیے بادشاہوں کے سر نیام بن جاتے ہیں، یعنی وہ بادشاہوں کے سروں میں داخل ہوتی رہتی ہیں۔ وقال آخر لا يمنعنك خفض العيش في دعة نزوع نفس إلى أهل وأوطان تلقى بكل بلاد إن حللت بها أهلا بأهل وجيرانا بجيران لا يمنعنك نزوع نفس، نزوع نفس هو فاعل لقوله لا يمنعنك، منع يمنع معناه واضح، وها هنا النون ثقيلة لا يمنعنك، النون ثقيلة للتأكيد. خفض العيش هو منصوب بالنزع الخافض، لا يمنعنك بخفض العيش. من في دعة خفض العيش معناه العيشة الراضية، في دعة الدعة معناه الراحة والسكون. نزول عيش نزع ينزع نزعا، نزع إلى شيء معناه جذبه واشتاق إليه ومال إليه. نزوع نفس إلى أهل وأوطان، إلى أهل وعيال وأوطان، أوطان جمع وطن. فالمعنى لا يمنعنك خفض العيش في دعاة نزوع نفس إلى أهل وأوطان. الشاعر يحث على السفر في هذه الأبيات ويقول يا أيها المخاطب عليك أن تسافر في كل يوم ولا تخاف من ترك أهل وأوطان، ولا تخاف من ترك الراحة الحاصلة في سكون الأهل، في السكون فيما بين الأهل والأوطان. لا تخاف من ترك هذا العيش ومن ترك هذه الراحة، بل من غير خوف ذلك عليك أن تسافر في كل بلاد. حينما أنت تنزل في كل مكان مهما تكن ومهما تنزل يكون هناك جيران بدل جيرانك، ويكون هناك أهل بدل أهلك. يقول لا يمنعنك خفض العيش في دعة، لا يمنعنك ولا يكفك الميل والاشتياق إلى أهل وأوطان وأهل وأعيال بسبب خفض العيش في راحة وسكون. لا يمنعنك، فإنك تلقى بكل بلاد إن حللت بها، أي إن نزلت بها تلقى هناك وتجد هناك أهلا بأهل، أي أهلا بدل أهل وجيرانا بدل جيران. يقال بالأردية اہل و عیال کی طرف نفس کے مائل ہونا، نفس کا مائل ہونا، عیش و عشرت اور لذیذ اور راحت و سکون کی زندگی کی وجہ سے تجھے سفر کرنے سے نہ روکے۔ تو ہر شہر میں جہاں پر بھی تو اترے گا اپنے اہل و عیال کے بدلے اہل و عیال پالے گا، اور پڑوسیوں کے بدلے وہاں پڑوسی تجھے مل جائیں گے۔ وقال بعض بنی اسد مظہرا لما فيه من المعاني الجميلة، يقول ويخاطب امرأته ويقول إلا أكن ممن علمت فإنني إلى نسب ممن جهلت قريبي. إلا أكن إن لا أكن من أولئك الناس أنت تعلمينهم، إن لم أكن منهم فلا عجب ولا مضائقة فيه ولا بأس فيه.
فإنني منسوب إلى نسب رجال كريم الذين أنت جهلت منهم. یقال بالاردیہ، اگر میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جس کو تو جانتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں. الا اکم ممن علمتی فلا بأس فيه، هذا هو جزاء محذوف. فإنني ها هنا تعلیلیہ، فإننی الى نسب ممن جہلت کریم، کیونکہ میں ایسے لوگوں کے نسب کی طرف، ایسے لوگوں کے نسب کریم اور شریف نسب کی طرف منسوب ہوں جن لوگوں سے تو ناآشنا ہے. وَإِلَّا أَكُنْ كُلَّ الْجَوَادِ فَإِنَّنِي عَلَى الزَّادِ فِي الظُّلْمَاءِ غَيْرُ شَتِيمِ. أَإِن لَّمْ أَكُنْ فَيَّاضًا كَامِلًا فَلَا عَجَبَ فِيهِ، فإنني في ليل مظلمة غير شتيم لا يشتمني أحد ينزل بي ويطرق إلي ويأتي إلي الطارق في الليل فهو لا يشتمني بل أنا أضيف وهو يستضيفني فأنا أضيف، فلذلك هو لا يسبني ولا يشتمني. فلذلك النزيل والضيف هو لا يشتمني، هذا هو سبب الفخر والمباحات لي. یقال بالاردیہ، اگر میں پورے طور سے سخی نہیں ہوں تو کوئی اس میں حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ میں شب تیرہ میں آنے والے مہمان کی مہمان نوازی پر گالی مجھے نہیں دی جاتی ہے، غیر شتیم ہوں، مجھے گالی نہیں دی جاتی ہے. وَإِلَّا أَكُنْ كُلَّ الشُّجَاعِ فَإِنَّنِي بِضَرْبِ الطُّلَى وَالْهَامِ حَقُّ عَلِيمِ. أي إن لم أكن كل الشجاع، أي إن لم أكن في غاية من الشجاعة والبصالة فلا عجب فيه، فإنني بضرب الطُّلَى وَالْهَامِ حَقُّ عَلِيمِ. أي إنني أعلم حق العلم وأعرف معرفة جيدة بضرب الطُّلَى وضرب الهام. الطُّلَى جمع طلية والهام جمع الهامة. الطُّلَى معناه العناق والهام معناه الجماجم، الجمجمة معناه عزم في الرأس. یقال بالاردیہ، اگر میں پورا کامل بہادر نہیں ہوں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کیونکہ میں کھوپڑیوں اور گردنوں کو اچھی طرح سے مارنا جانتا ہوں. قد انتهى الدرس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.